السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. J'espère راكم كامل بخير وفي صحة جيدة. نصليو كامل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، ونبداو الوصفة تاعنا بحاجة حلوة. شوفوا هنا في ال pétrin يا البنات، درت 4 بيضات، درت قريصة الملح، شوفوا الكاس تاع السكر معمر يعني، وشوفوا الحليب ناقص أصبع، وشوفوا la margarine، درت واحد 2 مغارف ولا تاع مارغرين، كملتهم حتى وين الخط بالزيت. اللي ما عندهاش la margarine دير carrément الزيت، لكن انا بلا مارغرين هكا شغل نص نص تجيب روعه. Voilà، والجود بالموجود، انا نعطي لكم l'idée الفكرة وانتم ديروا. Voilà، شوفوا هنا في الليل كنت نوجد فيها هذا ال fouet تاع ال pétrin يساعدني ما نشد batteur ما والو. المهم درت السكر وخليتها تتضرب très très bien، هذاك البيض يتضرب bien مع هذاك السكر. ودرت la vanille عندي liquide، كانت خلصت لي la vanille en poudre، مالا صت هادي. Voilà البنات، déjà هادي وراهي خلاصت. Voilà حبيباتي، donc هذه هي، نقعدو نضربو جيدا حتى نطلعو شوية شغل حتى لهداك الخليط يبيض. Voilà، و هكا voilà يبيض لكم، تقعدوا هكا تضربوه، ومن بعد تبداو تضيفوا في الحليب، ضيفوا الحليب. شوفوا هنايا الكاكاو البنات، درنا نص كاس تاع كاكاو بالضبط، وعندنا الزيت جاية تانيت نص، ماشي نص كاس، هذا المارغرين والزيت في الخط. نبداو بالحليب ومن بعد نديرو هذيك الخليط المزيج بين la margarine والزيت. نبداو دوكا بالحليب voilà، ومن بعداتيك نديرو la margarine هذه مخليط المزيج مع الزيت مع الكاكاو باش يتمزجوا يتخلطوا لنا plutôt مليح. Voilà، شوفوا كيفاش راني ندير حبيباتي. درتها قلت لكم في الليل، يعني العشية درتها باش تقعد لي الغدوه الصباح نحطها لهم. والله هنيت روحي يا البنات، 2 jours مهنية. غربلوا هذاك الكاكاو بداو به، شوفوا كيما راني ندير دائما غربلوه. شوفوا دوك كيفاش التكتلات يكونوا. Voilà، هذه هي هكا. ومن بعد تيك زيدوا la margarine المزيج بين زبدة وزيت. اللي ما عندهاش كما قلت لكم دير غير الزيت normal. زدت انا l'extrait تاع الشوكولا باش تجيني شوية le goût فيه الشوكولا. المهم voilà، في الاول خلطت غير هكاك، ومن بعد درتو يمشي باش ما يطيرش ما هذيك الكاكاو ما يطيرش عليا، وخليت كلش bon تخلط لي. حبست ورحت ندير la farine. La farine الكاس الاول ديروه direct يا البنات، ما تنساوش رانا دايرين الكاكاو نص كاس. وفي هاد الكيكه درت sachet ونص تاع la levure chimique، un sachet et demi، sachet ونص تاع خميره الحلويات. Voilà، كلشي موضح امامكم. Voilà، تجي بزاف بنينه يا البنات، تجيب هايلة، يعني اللي عشاق الشوكولا راحين حتعجبكم بزاف. Voilà، donc هذه هي. من بعد غير باليدوي ال fouet الضراب اليدوي اقعدوا تخلطوا هكا كيما كنتو تشوفوا. هنايا راهي مازالت شوية خفيفة، نزيدو انا جبت كاس زدت، mais ديروه تدريجيا يا البنات، راكو تعرفوا القوام تاع الكيكه كيفاش حيكون. انا هاولي كاس امامكم، راح ندير à peu près ادالي نص كاس تحت نص، تحت هذاك الخط بشوية، يعني نص بالضبط، يعني مع الكاكاو قولوا 2 كيسان، سما كاس فرينه ونص كاس ثاني واحد اخر فرينه ونص كاس تاع كاكاو، كلش استعملنا 2 كيسان. Voilà، هذه هي. شوفوا دوك نوري لكم سوا سوا، ها تحت الخط يعني نص كاس. شوفوا كي ديروا هذاك الخط يقعد شوية باش يروح. هذه هي القوام تاع الكيكات للمبتدئات. هنايا في هذه المرحلة تشعلوا ال four، انا تاعي ال four تاعي قوي، donc نديرو في 160. وما نسيت انا هذا واسمها الخل، درت مغرفه تاع خل. ديروا la margarine في البلاطو تاعكم، وانا فرشت له هاد ورق الزبدة وفرغت الكيكه تاعي. المهم هذه هي حبيباتي، سهلة يعني سهلة vraiment سهلة، وقلت لكم الدراري يحبوها، وكما يقولوا تهنوا راسكم. انا شدت لي 2 jours voilà. الكيكه تاعي قري راهي طيب، يعني voilà طابت لي plutôt. دائما وريت لكم كيفاش ديروا باش تعرفوها. الجوانب يتجبدوا لهنا، وكي تدخلوا الموس تلقاوها طابت. قلبتها وخليتها تبرد. entre-temps كي لازم تكون au moins يعني باردة شويه، يعني ماشي باردة كامل mais بردت، جات تشوفوا éponge جات البنات. المهم رحت كانت عندي طابليطه شوكولا تاع Ambassadeur، وزدت une barre تاع شوكولا تاع الحلوى. درت شوية حليب، à peu près نص كاس، même pas نص كاس، درتو يغلي ودرت فوقو الشوكولا، وزدت مغرفه ونص تاع المرجان باش تعطيني الذوق مليح. تقبت، هاكو تشوفوا، تقبت الكيكه تاعي وفرغت هذاك الشوكولا، عمرتها شوكولا يا البنات، parce que انا ولادي يحبوها هكا تعوم. المهم يا البنات هذه هي، وجدوها في الليل لوليداتكم، في الصباح تحطوها لهم. الكاطو هذا شوفوا، كي كنت نخدم زمان ما يخطينيش، نوجدها على 12 تاع الليل ونحطها لهم على الصباح، ونوجد لهم السنيوه تاع القهوه، خاطر كنت نخرج بكري، انا كنت نخدم بعيدة على الدار. كانت مهنيتني يا البنات. هاد le gâteau نقدر نقول لكم كبرت به ولادي، والتزيين كما حبيتو. انا كان عندي هذه المرجان noisette، درتها شغل خطوط، sinon شوية كاوكاو من الفوق، كما حبيتو واش كان عندكم. التزيين كل ربة بيت حرة في بيتها كما دايما نقول لكم. المهم شفتوا لاله مولاتي كيفاش لحست الشوكولا. هذه هي، قلت لك انا يموتوا بناتي، ولادي يموتوا على الشوكولا، وراني قعدت غير نزيد لهم parce que على بالي باللي يحبوها معمره بالشوكولا. هذه هي حبيباتي وصفه، عطيت لكم فكرة مليحة لوليداتنا هكا، surtout دوكا هكا الشتا وكامل يجوا يشوفوا هكا، توجدوا لهم كيكة سهلة ما تشد لكمش كامل الوقت، يا توجديها الصباح شوية بكري يشربوا بها قهوة في العشيه، ولا في الليل ديروا كيما انا la majorité حاجة تاع قهوه، ولا même شوفوا حلوة الطابع، ولا نخدم في الليل باش هكاك نريح راسي. شوف من بعد دخلتها للثلاجة حبيباتي، voilà شدت روحها، قطعتها très bien. تقدروا ديروها des carrés، تحطوها même في des caissettes، تستقبلوا بها الضيوف تاعكم، والبنه نضمن لكم بنينه بنينه. شوفوا voilà التزيين كيما حبيتو حبيباتي. ودوكا نخليكم مع voilà، حبيت نحكي معكم sujet parce que هاد ال sujet والله ضرني في قلبي. نتوما نحب تخلوا لي تعليقاتكم بقوة وتعطوني، بالك انا راني غلطه، انا على حسب التخمام ديالي، وقولوا لي بالك كل وحده كيفاش تخمامها. خلات لي سيده تعليق يا البنات، قالت لي المهيبه انا بنتي ما يجابولهاش المهيبات، ما يعيطوا يقولوا انا جايين، ما يحوسوا، ما يقيموناش، ما على بالهم لا بالطفله لا بماليها. صراحة شغل المراة كانت vraiment مقيوسه. المهم انا حبيت نقول حاجه، يعني خلاصه القول، الناس كي تجي تخطب في بنتكم وما تقيمكمش، يعني من نهار الاول، يعني ما تقيم المالين للبابات للام للطفله هذه، كي نهار هاد العائلة كي يدو بنتكم كيفاش المعاملة تاعهم معاها، يعني هذه الاولى. ثانيا الناس كامل قال انا ملي نط ملي نعرف روحي، الام تاعي تقول واحد المقوله، d'ailleurs نقولها لولادي لبناتي plutôt، نقول لهم الخطاب كيفاش نقولوا، 100 يخطبوك 100 ويديك واحد، مش اول واحد يدق في الباب لازم يكون هذاك هو. زواج مكتوب صراحة، لكن عارفي وين تحطي بنتك. بنتك شوف الام عندها الاحساس، اذا قلبها ضرها c'est que حاجة ماشي مليحة. نروحوا للفطور تاعنا اللي هو شوفوا يا البنات. في هذا البرد، هاد الجواز واش نقول لكم، طاجين ما شاء الله. شوفوا قطعت بصله متوسطه وبصله صغيره، عندي les cuisses، درت الحشيش ومعدنوس، عندي حبيبه تاع القارص، راكو شفتوا راني سنينات تاع الثوم، انا درت حوالي 4 هكاك ولا 5 سنينات. Les épices، شوفوا عندي تابل الدجاج، القزبر، عندي جومبو، الملح، درت شوية درسه ودرت شوية فلفل اسود، ودرت la poudre تاع البصل و la poudre تاع، قولوا لي، la poudre تاع البصل والثوم. Voilà حبيباتي، نحكم هذاك le hachoir، درت فيه شوية حشيش معدنوس، درت سنينات تاع الثوم وهذوك les épices البنات. Voilà، entre-temps درت تاني ملعقة صغيرة تاع la moutarde. شوفوا كل مرقه بيضة ولا تجي بنينه la moutarde، à part les pâtes اللي ما ديروش في les sauces تاع les pâtes ولا، sinon المرقه البيضاء تجي هايلة. ملعقة تاع قهوة تاع la mayonnaise، هنا نسيت عصره تاع حبيبه تاع قارص، عندي حبيبه صغيرة ولا نص حبه قارص الا كانت كبيره، ودرت شوية تاع الماء، عندي هنا ماء سخون، وميكسيت كلش يا البنات. هذا واش نسحقو في هاد la marinade اللي رايحين نديروها، نمارينيو في الاول الدجاج. يعني ديروا هاد العملية البنات، ديروها في الاول كامل، فهمتوني؟ هكا كيما نقولوا تكونوا tranquilles. هذا مكان. شوفوا هذا la marinade، دوك نجيب هذاك ال récipient، هذاك الاناء، ونشرب كامل هادوك les cuisses تاوعي، نشربهم في هذيك الخلطة اللي درناها. هكا البنات، شربوها جيدا. يعني هي قد ما ديروها على البكري خير وخير. Voilà، شللت شوية داك الاناء تاعي، ماشي بزاف، ودوك نزيد شوية زيت زيتون. Voilà، زدت شوية زيت زيتون، هذه تعطي لكم بنه وطراوه لهذاك الدجاج، ما يجيش ريحتو صامته كيما نقولوا. هنا نسيت يا البنات، اللي تحب دير سكنجبير، هذاك سكنجبير يمشي مع الدجاج. انا والله نسيتو هذا وين تفكرتو كي راني مع la vidéo، نسيت، ما تفكرت بلي نسيت ما درتوش. Voilà البنات، غطوها وخلوها في يعني de côté. واش تروحوا ديروا؟ قطعوا هذوك كيما قلت لكم بصله متوسطه وبصله صغيرة على حسب نتوما، على حسب الافراد تاعكم. انا درت على حسب الطويجن ديالي. المهم قطعتهم جوانح، حكمت هذا، طيبت هذا. شوفوا هذا وليت شغل الطاجين تاعي، au lieu نجبد تاع الفخار وهكا، هذاك تاع الفخار من الفوق، هذا ولا يعني rapidement يطيب وطيابو بنين وكامل. قلت لكم ريحت راسي، صدقوني وليت في بلاصة الفخار نطيب في هذا. درت شوية زبده، شوية زيت زيتون، سخنوا لي مليح، حطيت هذاك البصل الجوانح juste من الفوق، راكو تشوفوا تحريكه. درت شوية حشيش معدنوس من الفوق للبنه، و juste هكا خلطوا غير شوية البنات. يعني voilà، ماشي زعما حتى يدبل ولا ي prend une couleur، يعني يدي لون ولا لا لا، كيما راكو تشوفوا. Juste موراه تجيبوا هادوك الافخاد تاعكم، تستفوهم من فوق هذاك البصل. Voilà، هكا كيما راني ندير انايا، اسهل من هاد الطاجين. شوفوا هذا يحب الكانه، لازم له الوقت، يعني يطيب على نار هادئه، يجيكم البنه كاع تاع هذاك التعسال تاع البصل كيما نقولوا. Voilà، ديروا la marinade من الفوق. شوفوا surtout هكا مع الشتيوه، وانا كي درتو كان طاحت الشتيوه. شوفوا ما كفانيش الوقت، كان عندي بزاف شغل، donc ما sinon درت معاه مطلوع. واش نقول لكم يا البنات، هذه هي. درت كشتوش، درت شوية تاع الماء، شللت هذاك ال récipient. عينكم هي ميزانكم، على حسب الافخاد تاعكم تاع الدجاج. دائما عسو ولا ينشف لكم ولا، فهمتوني؟ دائما يعني ضربوا طلع عليه. شوفوا كيفاش راهو يتكتك كما يقولوا على نار هادئه، وريت لكم النار. من بعد نحيت هذوك الافخاد، دهنتهم بشوية زبدة ودرتهم في ال four باش يدوا لون. كنت قطعت la pomme de terre تاعي، درتها en quartiers، يعني هكايا كيما راكو تشوفوا، الحبة على 4 يعني، وستفتهم، ستفتها هنا، وزدت حوالي قولوا نص كاس تاع ماء سخون وغطيتها وخليتها طيب على نار هادئة هادئه. Voilà، وزدت معاها رميت لها حبيبات تاع الزيتون من الفوق. انا الزيتون تاعي على بالكم كي نشريه نحطو في البلاره في الماء بالماء، ومن بعد تيك غير نشللو، صدقوني ما فيهش كاع هذيك الملوحيه واللون تاعو le garde. هنا طابت لي البطاطا زبدة يا البنات، وستفت فوقها هاد الافخاد تاع الدجاج اللي كنت جوزتهم في ال four، ولا تقدروا ديروهم في الهوائية كيما المقلاة الهوائية كيما حبيتو حبيباتي. هادو هما طبق بزاف بنين وتاع يعني تاع برد كيما نقولوا. على بالك الجواز تاع مرقه بطاطا حمراء، شطيطحه بطاطا، تاني تجي بزاف بنينه. هذه هي شطيطحه دجاج باللفت يا البنات، شطيطحه دجاج ثاني نرمولها فلاق بطاطا. هادو هما الاكلات تاع الشتا والبرد، واش نقول لكم يعني، هادو هما. Voilà، شوفوا هاد الطبق vraiment vraiment c'est un délice. هذا واش نقدر نقول لكم عليه. ودوكا نروحوا للوصفه الموالية. شوفوا هنا يا البنات، هنا la veille نقيت القرعة والكابويه والزروديه، كمية اللي نتوما حبيتو، درتها في la cocotte. هادي la cocotte اللي كنت تسقسوني عليها Mardi. هايلة يا البنات. المهم اكو تشوفوا درت 3 مغارف تاع السكر باش ما تجيناش صامطه، و درتها طيب. وهنا الصبحه صبحت على jus. انا ال jus تاع اللي فيه الخضر نوجدهم، الخضرة هذوك نغليها كيما زروديه ولا عصير تاع الجزر، ولا نغلي في la veille في الليل. المهم اكو شتوني طابلي، واش درت؟ درت 3 حبات قارص وبديت نميكسي. Voilà، ميكسي هاد الخطرة ميكسيت غير بال bras، موالفه نستعمل هذاك الطاس تاع ال blender، دوك درت انا هذا ال bras. Voilà البنات، شوفوا درت خير وخير وبركة، درت لهم العصير يعني شربوا très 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 bien. دوك كي بدا خلاص بدا يتميكسا، بديت نضيف له في الماء. هنا في المرة الاولى درت له قولوا ريتله ونص، وزدت الياغورت، درت goût قارص parce que درت كمية كبيرة، ودرت زوج تاع المشماش يتماشاو مع هاد الخضر كما يقولوا، يعطي لهم ذوق شباب. Voilà، هذا مكان القارص. شتوني درتو 3 حبات كبار. Voilà، عصرتهم وقتها. الكابويه مليحة للدراري، تعطوا لهم حاجة كيما نقولوا صنع البيت كيما هذا مكان. السكر ما نقول لكمش الكمية، نتوما تتحكموا كل واحد والذوق تاعو. Voilà، المهم ها هنا la base، هذا هو jus العصير تاع الكابويه والجزر. اللي تحب تحبس هنا تحبس، لكن انا عمرت منه تاع الكابويه برك، وجبدت من المجمد قعدوا لي deux paquets كانوا تاع نقولوا لي تشينا مجمده. المهم عصرتها صفيتها امامكم كما شفتوا، واضفت حبه banane. يا البنات واش نقول لكم، واحد ال jus من اروع ما يكون. المهم ولادي هبلوا عليه. وهذه هي طاولتي المتواضعة. قلت لكم خصني غير خبز مطلوع، لكن الله غالب كان عندي بزاف اشغال نديرهم. شوفوا البنات، هذه تسمح لي مولات اللي طلبت لي الوصفة، طولت لكن قلت المشاريع بزاف، دايما نقولها لكم، كي نقولها تجيني الضحك على بالكم يا ودي والله العظيم. المهم درت هذاك، شوفوا الروز، حكموا الروز غلوه حتى يتعجن، après زيدوا له كيما هنا عندي كمية مليحة، زدت له ريت حليب parce que درت quantité، حطيتها فوق النار، درت لها 3 مغارف سكر وزوج مغارف flan، يا ديروا تاع la vanille، ما كاش تاع la vanille ديروا تاع الكراميل، للزوج يتماشاو مع هاد le gâteau هاد le dessert. المهم فوق النار خلطوا جيدا، راكو تخلطوا تحركوا فيه. هذا الوقفة قعدوا قدامه ما تروحوش وتخلوه. درت la vanille اللي قعدت لي، هذا واش قعد لي قلت لكم كملتها. المهم درت شوية تاع la vanille liquide وقعدت نحرك في هذاك الروز تاعي حتى يولي في الغليان والروز يبدا يشرب في هذاك الحليب. هذه هي، هذا يعيطولو روز بالحليب. هذا تقدروا ديروه في moule كبير كيما ديروه في des verrines. Voilà، هذا لعشاق الكاطو تاع الروز بالحليب. هذا معروف، c'est un gâteau معروف، c'est un dessert في فرنسا ياكلوه بزاف، يعني هو معروف عندهم. المهم يعيطولو le riz au lait. المهم حبيباتي، بالملعقه تاع الخشب حركوا حركوا، كي تشوفوها بدات في الغليان ديروا la caramel. انا درت كاس كبير، حجم الكبير، parce que درت quantité. Voilà، شتو كيفاش ولات تغلي تبقبق كيما نقولوا. Ça y est، كي ça y est طاب، بديت قويت la caramel تاعي شويه، دفعتها لهيك وراهي راهي ندوب فيها، بصح بالك وعسوها، لازم اللون تاعها يكون جميل، يكونش marron foncé، يعني تكون كيما la caramel، راكو كاع تعرفوا ديروها. هذه هي. Entre-temps راهي هذاك الرز راهو على نار هادئة او يبقبق كيما نقولوا. هنايا في هذه المرحلة شوفوني، لا شوفوا الملعقه تاع la caramel، راني راح نخلط بها الرز، ماشي زعما درتها parce que ça y est ال caramel تاعي طابت. هنايا مايا نهال راح زادت لي deux boîtes تاع crème dessert. انا درت Danette caramel. Voilà، caramel، كاين اللي يحب يدير vanille، انا je préfère la caramel parce que déjà le gâteau هذا راح نضيفولو la caramel. علاه درنا غير 3 مغارف سكر. Voilà، شوفوا البنات، يجي الذوق متوازن ويجيكم بنين بنين. واش نقول لكم، انا هذا ما نحبش نديرو parce que لو كان نديرو هذا الصح نزيد في الكيلوات فيه. هذا ما ينفع فيها حتى ريجيم، ما نكذبش على خواتاتي. شوفوا، فرغت شوية طبقه خفيفة في le moule تاعي تاع la caramel والباقي كاع خلطتها مع الرز سخون، راكو تشوفوا. Voilà البنات، دائما نقول لكم سمعوني بصح تفرجوا، يعني شوفوا واش راني ندير. Voilà، هذا ما كان. والله هاد le gâteau يا البنات تعلمتو اول بالك كاطو درتو dessert درتو في دارنا، كانت الام تاعي ديرو بزاف وكنا كاع نحبوه. Donc هذه هي، يعني كنت نديرو ماشي بهاد الطريقه. كي كبرت اكيد درت اضافات واحد اخرين. شوفوا، في الاخير ديروا هذيك الرشه تاع القرفه. واش نقول لكم حبيباتي، حاجة واحدة اخرى. انا شوفوا، انا ولادي وانا نموتوا عليه، كاين الزوج ما ياكلوش، ودائما نقولها ونعاود، قضية اذواق. وعندي مع اميليا. Voilà، sinon كامل الدار ناكلوه، vraiment ناكلوه. يعني شوفوا هنا الصبيحه، شوفوا la caramel هنا كي بيتو غدوه من داك، شوفوا la caramel كيفاش تلقت كامل. علاش يعيطولو الرز بالحليب وهذا ب la caramel؟ Vraiment شوفوا البنات، بنه بنه لعشاق كاطو تاع الروز. شتو لي يتباع تشروه ما يبانش قدامه. صراحة انا من عشاق هاد le gâteau، c'est mon gâteau بالك préféré في كامل les desserts صراحه، franchement. المهم حبيباتي، j'espère عجبوكم هاد الوصفات، وان شاء الله نديروا وصفات بزاف بزاف ملاح ويفيدونا في هاد الشتا. ما بقى لي نقول لكم في امان الله، bye bye.